الوحدة ما كيختارها حتى شي واحد. بعدا الانسان عازب ما عندوش سعاده. ولكن عند اغلبية ديال الرجال كتولي واقع. بقى له عقده نفسيه، كيشوف دراري صغار مجوجين وواحد كبير وما مجوجش، فهمتي؟ كيوقع له اضطراب عقلي. قدام الناس كيبان بخير، ولكن في الداخل كاين صمت كيتقال على القلب. بزاف د الحوايج كيتحققوا في الزواج ما كيتحققوش ملي كتكون عازب. واخا تكون شكون ما كنتي بوحديتك ما تحققوش، ولكن في الزواج تقدر يتحققوا لك شي حوايج اكثر من داكشي اللي كنت غتحققوا نتايا بوحديتك. نقول للناس انهم احسن حاجة غيديروا في حياتهم هو انهم يتزوجوا، لانه الزواج ربي كيسر فيه بزاف د الحوايج. يقدر ربي يجيب لك خدمة من وراء الزواج. مثل انا يعني قبل نقدر نقول ما كنتش خدام، من بعد une fois دخلت لدارهم جات الغد لي، اقسم بالله الا جاتني خدمه، والحمد لله ربي يسر لي في بزاف د الحوايج. هذا هو الزواج ما كاينش محسن منه. يكذب عليك الكذاب اللي يقول لك الزواج قبيح. الوحدة ماشي قدر، هي معركه، معركة اللي ماز غتوقف معاك فيها. والسؤال الحقيقي هو واش غادي نبقاو سجناء في الصمت ديالنا ولا غادي نفتحوا الباب للشخص يشارك معنا هاد الحياة القصيرة؟